لم تسأل النجوم يوما من أين أتت. استقرت في رحاب السماء مضيئة لماعة، وكانت على الموعد دائما منذ الأزل. وكما السماء هنا في بيت الرحمن، الأبواب لا تسأل الناس من أين أتوا. هنا يبدأ النهار كما تبدأ الحياة، بشغف وتقى. ينبض مسجد رسول الله على ابتهال زواره الكرام، فلكل سؤال في رحابه جواب، ولكل روح في أروقته سكنة. هنا السلام على خير الأنام، وصفوة الفؤاد في رياض الجنان. هنا في الاجتماع فضيلة، وفي التنوع محبة. فلا يهم من أنت، ما لون بشرتك، ما لغتك أو لهجتك، ثقافتك وعاداتك. فلونك لون السماء، ولغتك لغة القلب، ولهجتك لهجة الإيمان، وثقافتك عززت حبك لله، وعاداتك مهذبة بالإسلام. إنكم هنا كالنجوم، تضاء بنور مسجد رسول الله، كما تضيء في أرواحكم وقلوبكم آيات الله وبيناته. ومنه إلى جنات ربكم تعبرون.